له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والصافات صفا والصافات صفا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان شيطان المال. اللهم نسمع شاق الجن فرقنا الازواج بسم الله وحفظ من كل شيطان. أسألك بالله العظيم يا عبد الله، بالله العظيم يا عبد الله، بالذي خلق المحضر موسى وأحيا الموت العيسى وشق القبر لمحمد صلى الله عليه وسلم. تسمعني يا عبد الله فوق على الراس، تكلم عن اللسان ما حد يؤذيك. ليش داخل يا عبد الله؟ عاشق طيب يا أمة الله، دينك يا أمة الله مسلمة، دينك يا أمة الله مسلمة. تخرج الآن منه طاعة لله. لا تخرج الآن يا أمة الله. لا اللهم نكتب عشاق الجن فلقي الأزواج وعاهد الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن أخرج منه طاعة لله ولا أعود إليه أبدا. اللهم إنك في عهدي فإن علي لعنة الله. لا فإن علي لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. الآن مع الإسلام. بسم الله أسرع يا رجال. بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم. أسرع يا رجال أسرع. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشهيد والمشهود. قتل أصحاب أخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا يؤمنوا بالله العزيز الحميد. أسرع يا أمة الله أسرع. اتق الله يا عبد الله أسرع. بسم الله أسرع. بسم الله. صاحي يا أبوي اذكر الله. اذكر الله.